السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هنعمل النهارده ان شاء الله موديل سهل وبسيط جدا. الموديل ده بصوا القمر شيك قوي ورقيق قوي بجد، ومش محتاج اي شغل كتير ولا اي حاجه. بصوا ده بس حسيت الشريطه دي كانت كبيره قوي فصغرتها في المقاس ده، والمقاس ده يعني كلت من هنا شويه فقعدت اكل لحد ما صغرت بالشكل ده، فعشان اقول لكم تعملوا ايه. تمام. تعالوا نشوف عملنا موديل القمر ده ازاي. تمام باسهل طريقه. يلا نبدا. قبل ما نبدا ما ننساش نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ندعي لاخواتنا في فلسطين وفي غزه وفي السودان، ربنا ينصرهم يا رب اللهم امين. معانا ستان مضلع 4 سم. تمام. وطول القطعه الاولى معانا 36 سم، يبقى قطعه 36. والقطعه معانا الثانيه برضو ستان عرض 4 سم. طول القطعه معانا حوالي 24 سم. تمام 24 سم، يبقى قطعه 36 وقطعه 24. للشرايط عشان نعمل الشرايط بتاعتنا ده ستان 8 مللي او 1 سم. ده 1 سم اهو يا بنات. تمام. ممكن تعمليها باي شريط ستان عندك، ستان بقى مضلع ستان عادي براحتك. طول القطعه دي 38 سم. والقطعه الثانيه حوالي 40 سم، يبقى قطعه 38 وقطعه 40. ال 40 هتبقى للشريطه اللي تحت، وال 38 هتبقى للدايرتين دول. تمام. تعالوا نسمي الله. بسم الله. هنبدا الاول يا بنات، هنجيب القطعه بتاعتنا اللي هي طولها 36 سم دي اهي. بصوا هنعمل ازاي دلوقتي. هنجيب كده طرف كده ونتني الطرف التاني عليه بالشكل ده اهو. بصوا يعني عملت خدي اي قطعه بقى، يعني تكبريها تصغريها براحتك، احنا هنظبطها مع بعض. تمام. هتجيبي قطعه الاول كده اهو، والتانية بالشكل ده عليها كده زي حرف الان. بصوا اهي، وتجيبيهم جنب بعض بالشكل ده. تمام. احنا هنظبطها مع بعض بقى. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنطلع من هنا كده مسافه هتبقى قد المسافه اللي هتطلعيها من هنا. تمام كده اهو. بصوا فاحنا هنظبطها مع بعض بحيث ان المسافه دي تبقى قد المسافه دي بالنظر كده. تمام اهو. بصوا كده اهو. ممكن نقيسها برضو بالمزوره او ممكن ما تقيسيهاش وتعمليها بالتقريب كده. بصوا كده اهو. دي حوالي 1 سم او 1.5 سم، والمسافه دي برضو 1 او 1.5 يعني سم. تمام كده. كده بقت مظبوطه معانا. احنا ماسكينها من الناحيه دي، شايفين الناحيه التانية شكلها ازاي؟ زي حرف الان كده اهي. هجيب دلوقتي الكليبس بتاعنا. بصوا عشان ما تتحركش معايا، واحدد المنتصف بالظبط وتطلع معايا مظبوطه. ممكن تعمليها على طول بس يعني يفضل تعمليها كده عشان تطلع مظبوطه معاكي، وتخيطي الخياطه في النص بالظبط اهي يا بنات. هنجيب بقى الطرف ده، شايفين؟ بصوا ده اللي هو متني، ده الجزء المتني والجزء المتني احنا اللي هنسويهم ببعض. تمام. لكن الجزء التاني ده حتى لو في واحده اطول من التانية هنظبطها مع بعض ان شاء الله. تمام اهو كده. علمت المنتصف اهو. تمام كده عشان اعرف اخيط. هجيب الابره والخيط بتوعي اهو، وهخيط على الناحيه اللي هما الاتنين جنب بعض، مش هخيط على حرف الان ده. تمام كده. وهاجي ادخل من بره بعد نص ملي كده او 2 ملي واخيط عادي اهو اهو. هاجي في النص ده الفتحتين دول هعدي من فوق الفتحه الاولى وادخل بعد الفتحه التانية على طول. بصوا كده اهو، واكمل خياطه بقى عادي، واجي عند اخر غرزه ادخل واطلع قبل الخط بتاع النهايه ده. فاهمين قصدي؟ عشان تطلع معايا مظبوطه. هسحب بقى الخيط كده واشيل الكليبسات خلاص. بسم الله. وهبدا اكشكشها بالشكل ده. حابين تعملوها طبقتين فوق بعض هتبقى كويسه برضو، بس انا شايفاها ان هي كده مناسبه بحيث ان احنا نقلل التكلفه شويه. تمام. وبرضو في نفس الوقت مش شكلها مش وحش ولا حاجه، بالعكس يعني. منى بنتي بتقولي شبه الحاجات اللي بتيجي في شي ان. تمام. بصوا كده خلاص هنقص الخيط اهو. هاجي بقى على الجزء ده. بصوا هاخده كده، همشي كده مستقيمه الاول. بصوا همشي مستقيمه كده عادي اهو، واجي من الاخر واجي دايره دوران، واخده دوران شويه كده بسيط. بصوا كده. تمام. بمشي من ناحيه الفيونكه دي مستقيمه واجي واخدها بدوران. الناحيه التانية برضو همشي كده مستقيمه سنه بسيطه. بصوا فين؟ يعني انا واخده سنه بسيطه خالص من الجنب اهو، واجي في الاخر كده واخده دوران شويه
بصوا ده شكلها معايا اهو. هنجيب الكل بتاع الولاعه. طبعا احنا ما لسعناش الاطراف عشان احنا كنا هنعمل كده. تمام اهو. الناحيه التانية برضو اهو. تمام كده الجزء الاول معانا خلص. هنجيب الجزء التاني هنلسع الطرف بتاعه عشان دي هتبقى فيونكة عادية، وهيجي معلمه المنتصف بتاعنا اهو. تمام بص حبايبي علمت المنتصف اهو. هجيب اعمل فيونكة عادية خالص اهو. اعدي من هنا نص سنتي ومن هنا نص سنتي. دي القطعة الصغيرة يا بنات. تمام اهو بالشكل ده. وهجيب الابرة والخيط. يا حبايبي جبت الابرة والخيط ولضمتها وهبدأ اخيط زي ما متفقين ان احنا بندخل بعد نص حاجة بسيطة شايفين اهو. واكمل بقى خيط عادي، وبرده في نفس النهاية بنطلع بعد اخر جزء كده. بصوا كده. تمام بسم الله. وهكشكش الفيونكة بتاعتي اهو عشان الخيطية العقدة فلتت من الاخر. تمام بس ما علينا يعني مش هتضر في حاجة. بصوا اهي. ممكن نكشكشها كده من غير خياطة ولا اي حاجة عادي برضو. تمام بس بما ان الخيط جنبي وانا بعمل قطعة واحدة بس اهو يا بنات. هجيب بقى الفيونكة بتاعتي اهو. احنا عايزينها كبيرة عشان تبقى عاملة بالشكل ده. هجيب مسدس الشمع واحط هنا نقطة شمع كده، واجيب الفيونكة بتاعتي اهو. هجيب معايا كليبس كبير. الكليبس ده 5.5 سنتي. تمام اهو 5.5 سنتي. هحط الشمع على الكليبس كله من الاول للاخر كده، مسحه كده على الكليبس كله ما عدا الحته اللي انا بفتح منها الايد. تمام وهلزق من تحت كده اهو. تمام كده خلصنا دي. هنجيب الشرايط بتاعتنا. دي الشريطه القصيره اللي هي كانت 38 تقريبا، وهلزق عليها شمع من هنا اهو. تمام كده. وهحدد المنتصف بتاعنا اهو. وهي جايبه الولاعه احدد كده اهو. وهي عامله الدايره. هنحدد المفروض نحدد النص من هنا ومن هنا عشان الحته اللي ملزوقه دي ما بتتحددش بالايد كده. بصوا كده كده اهي. وهاجي مدخله الجزء ده في ده بالشكل ده، واحط نقطه شمع من جوه عشان يمسكوا في بعض اهو. يعني مسحه من سن مسدس الشمع بس مش اكتر. بصوا كده اهي بقت معايا بالشكل ده. تمام هجيب بقى الشريطه الكبيره اللي معايا وبرده نفس الحكايه. احدد المنتصف بتاعها. حابه تصغري الشرايط عن كده براحتك وهيجي في النص. على فكره حابه تحطي الشريطه من فوق حطيها، حابه تحطيها من تحت حطيها، بس انا لما جيت احطها من تحت يعني جوه الدايرتين دول حسيت شكلها احسن اهو. باجي جايبه الشريطه بتاعتي بالشكل ده. تمام كده ده بقى شكلها معانا اهو. هنجيب بقى الكليبس بتاعنا من اي ناحيه بقى تحطيها براحتك لان الناحيتين زي بعض. افتح بس كده بالكليبس الفيونكه واحطه في النص، واجيب الجزء بتاعي ده وهو واثبته جوه كده. تمام كده اهو. طبعا اللون اللافندر ده 1 سنتي شبه يعني حاساه غامق عن الدرجه بتاعه اللافندر التانية بس مديلها شكل حلو برضو. تمام هنجيب بقى ساتن ال1 سنتي نقفل بيه. هنقص
هنقص قطعه كده بسيطه اهو. هنفتح الكلبس بتاعنا بس عشان الغلطه اللي انا غلطتها ان احنا كان المفروض الكلبس نلزقه الناحيه دي، ادام انا عملت الشريطه الناحيه دي فاحنا ممكن نخلع الشريطه نفسها عشان هي لسه ما لزقتش قوي اهي، ونلزقها الناحيه التانية لسبب واحد يا بنات، ان الكلبس ايد الكلبس هنا، فانا لازم الزق الشريطه من الناحيه دي تمام. ده اللي خلاني خلعت الشريطه، فانا خلعتها عشان هي لسه سخنه، الكلبس نشف شويه معايا. بصوا كده اهو. بصوا لما افتح الكلبس بالشكل ده من هنا اهي، فعشان كده دي غلطه خدوا بالكم منها، لان انا ما عملتهاش في الاولى، ما غلطتش فيها في الاولى، بس ما خدتش بالي غير من هنا ان احنا بنلزقها برضو على حسب الكلبس، مش برضو هنا مش على حسب الفيونكه، لا احنا هنلزقها على حسب الكلبس. هنجيب الستان الواحد سنتي، احط نقطه كده شامب، واجيب الستان الواحد سنتي والزق كده، وافتح الشرايط بتاعتي دي اهو، واحط هنا نقطه شمع كده، واقفل بالشريطه اهو. واقفل بالشريطه كده، معلش عشان صوت الولاد واكمل تقفيل. هنظبط كل ده بعد ما نلزق بس الشمع عادي تمام. هنقص القطعه دي مش هنرميها، هنخليها برضو نستخدمها لتقفيل اي حاجه تانية تمام. احط نقطه شمع هنا كده، وافتح الكلبس والزق بصوا كده معايا بقى كلبس اللهم بارك قمر، هو مش محتاج اصلا اي حاجه تانية نزين بيها، بس ايه بصوا كده الشريطين قد بعض اهم. هاجي من تحت، معلش يا حبايبي المساحه وقفت مني، التليفون وقف. انا هو خلصت كده الموديل بتاعنا. عندنا الورده دي هنحطها بقى في ناحيه الفيونكه من فوق من هنا، هحط نقطه شمع هنا بسيطه كده اهو، واجيب الورده بتاعتي والزقها هنا كده يعني مفيش اجمل ولا ارق ولا ابسط من كده، يعني رقيقه قوي وبسيطه وفي نفس الوقت شكلها شيك وحلوه تمام. بصوا ما خدتش معانا وقت كتير، احنا طبعا عشان بنصور الفيديو بنشرح الخطوات بالتفصيل، لكن لو هتعمليها لوحدك مش هتاخد معاكي 3 دقايق بالظبط تمام. تعالوا بقى هنحسب التكلفه بتاعتنا ان شاء الله تمام. بصوا حبايبي انا حبيت بس اوريكم انا بحسب التكلفه ازاي، يعني هو بالشكل ده ستان مثلا كذا، وبحسب ورد كذا، شمع كذا بالشكل ده، فحوالي واخده مثلا 60 سنتي ستان، نقول مثلا عامله حوالي 2 جنيه او 2، هنظبطها يعني 2 جنيه مثلا، ونص جنيه كليبس، ونص جنيه ورده، ونص جنيه شمع، وجنيه مثلا ستان الواحد سنتي، ونص جنيه كارت، يعني حوالي 2 جنيه 5 جنيه ماشي، حوالي 5 جنيه. بصي يا حبايبي زي ما اتفقنا قلنا واخده حوالي مثلا 2 جنيه ستان، نص جنيه شمع، ونص جنيه كارت، والكارت مش بنص جنيه بس، يعني حوالي بنات تكلفه الكارت ده حوالي 5 جنيه تمام. ستان، نص جنيه ورده، هنقول مثلا نص جنيه كارت، نص جنيه كليبس تمام. الشريط ده المتر لو مثلا في البقرة عامل جنيه، يعني حوالي التكلفة بتاعة الكارت ده عاملة 5 جنيه تمام. لو في الدستة كده تكلفة الدستة عاملة 60 جنيه، ممكن نطلع سعر الدستة ب90 جنيه 100 جنيه على حسب بقى كل مكان واللي انت فيه تمام، بس يعني ما يقلش عن 90 جنيه حلو قوي تمام. هي برضو مش واخدة معانا وقت كتير ولا شغل تمام. طيب لو قطعي معاكي بقى من 20، قطعي 20 جنيه حلوة تمام، من 15 ل20 تمام، 15 ل20 او من 20 ل25، عشان زي ما بقول لكم سعر القطاعي هو لو خد منك الدستة مثلا ب96 يعني 7.5، هو هيطلعها الكارت ده ب20 جنيه او ب15 جنيه، اللي بياخدها منك قطاعي، اللي بيطلعها قطاعي بيطلعها كده، او اللي هو الراجل اللي بياخد الشغل بيطلعها بالسعر ده تمام، لانه بياخد منك الحاجه بيبقى عايز يبيع الحاجه يكسب فيها الضعف، بحيث ان هو لو باع نص الشغل مثلا خد الدستة باع مثلا نصها، يبقى كده لما حق الدستة وكل الشغل اللي هيبقى معاه هيبيعه بس مع الوقت يعني تمام. فعشان كده هو بيعرض سعر يبيع فيه يلم فيه حق الدستة بتاعته في اول كام موديل كده تمام، او اول كام كارت كده معانا بنات اهو. بس ما شاء الله موديل سهل جدا قوي وبسيط
تمام. زي ما قلت لكم سعر الدستة من 90 جنيه سعر تكلفته 60، يبقى سعر الدستة ممكن يطلع ب90 جنيه 100 جنيه. حلو قوي. تمام. اللهم بارك، جميلة قوي. تمام. بصوا زي ما قلت لكم الشريطة دي لو عايزين تكبروها اعملوها 40 او 45، بس انا شايفاها وهي صغيرة احلى. يعني كانت تقريبا دي 38 او 36 ودي 38. تمام. بص اللهم بارك، جميله قوي. طبعا ده عشان اللون البامبا بيعمل لون هنا، فيفضل ان احنا نخيطه باللون الابيض، او ما نحط الشمع في النص هنا ونحط الشمع في الناحيه دي والناحيه دي واحنا بنقفل. تمام. حابين تحطوا اي فصوص او اي حاجه براحتكم، حابين تزينوا هنا بدايموند براحتكم، حابين تحطوا اي استراسات او اي حاجه في النص، ده التزيين ده ترجع لكم، بس احنا بنقلل في التكلفه وفي نفس الوقت بنخلي الموديل معانا شكله شيك ورايق ويناسب كل الاذواق على فكره يعني. تمام. بس كده ده كان موديلنا النهارده. اتمنى ان شاء الله يعجبكم، يكون سهل وبسيط عليكم. لو عجبكم الموديل بقى لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. بصوا قمر. اشوفكم ان شاء الله في موديلات جديده من موديلات العيد ان شاء الله. تمام. وتدعوا لي كده ربنا ييسر لي الحال، عشان مش عارفه الفتره اللي فاتت دي كان في ايه بصراحه، ولا عارفه اسجل ولا عارفه اصور ولا عارفه اعمل اي حاجه، فالحمد لله. بصوا القمر بجد والله شكلها شيك، ما اقول لكم يعني قد ايه عجباني وشكلها حلو قوي، يعني مش هوصف لكم جمالها بجد. انتوا ان شاء الله لما تعملوها هتعرفوا قد ايه هي جميله. تمام. بصوا اشوفكم على خير بقى ان شاء الله. متنسوش قبل ما تمشوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.